السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا عدنا من جديد. إذا سوف نواصل الصفحة 18. الصفحة 18 دائما المرجع في الرياضيات للمستوى الثاني، درس الأشكال الهندسية. إذا درسنا هو الأشكال الهندسية لفيغور جيومتريك. إذا هذه الصفحة سوف نأخذ إذا من الأحسن أن نرسم، أن نستعمل قلم الرصاص دائما لرسم الأشكال أو أي شيء بالنسبة يتعلق للهندسة. إذا هنا لاحظوا ماذا لدينا. أعيد رسم المربعات. إذا سوف نعيد رسم المربعات. لاحظوا هنا التربيعات تساعدنا على الرسم. إذا لاحظوا قلنا بأن خاصية المربع هي ماذا؟ المربع هو شكل هندسي، فهو رباعي له 4 أضلاع، 4 رؤوس و4 زوايا. إذا لاحظوا هنا هذه النقطة سوف نبدأ منها. إذا لاحظوا كيف نستعمل المسطرة. إذا سوف أحسب عدد المربعات. لاحظوا 1 2 3، 1 2 3. إذا أضلاعه 4 لها نفس الطول أو نقول متقايسة. إذا لاحظوا 1 2 3. إذا نرسم، نحسب 3 تربيعات ونرسم. لاحظوا هنا 3 تربيعات. إذا 1 2 3. إذا 3 تربيعات هكذا أرسم وأستعمل المسطرة. إذا لاحظوا لدينا مربع. الشكل الموالي لاحظوا نفس الشيء، دائما لدينا 3 تربيعات من كل ضلع. إذا 1 2 3. بما أن قلنا المربع له 4 أضلاع لها نفس الطول أو نقول متقايسة. لاحظوا هنا مربعين. إذا نحسب 1 2. إذا 1 2 ثم نكمل الأضلاع. إذا لاحظوا، إذا هنا قمنا برسم المربعات. إذا نمر الآن إلى أعيد رسم المستطيلين. إذا قلنا أن المستطيل، أعيد الخاصية، المستطيل هو أيضا شكل هندسي رباعي، بمعنى لديه 4 أضلاع ثم لديه 4 رؤوس و4 زوايا. أعيد، قلنا بأن دائما عدد الخاصية، عدد الأضلاع يساوي دائما عدد الرؤوس. إذا قلنا بأن للمستطيل ضلعان كبيران متقابلين، ضلعان صغيرين متقابلين. إذا لهما نفس الطول أو نقول متقايسان. إذا لاحظوا الضلع الكبير كم فيه من تربيعة؟ 1 2 3 4 5 6 7. إذا لاحظوا الضلع الصغير لدينا تربيعتين ثم نقوم بغلق المستطيل. إذا هنا المستطيل تم رسمه أفقيا. الآن سوف نرسم مستقيم عموديا. إذا لاحظوا الضلع الكبير 1 2 3 4 5. إذا 5 تربيعات ثم الضلع الصغير 3 تربيعات. لاحظوا كيف أستعمل المسطرة ثم نكمل باقي أضلاع المستطيل. إذا هكذا أضع المسطرة. لاحظوا ثم إذا وبهذا نكون قد رسمنا المربعات ورسم المستطيلين. نمر الآن إلى التمرين رقم 2. أكمل رسم الأشكال. إذا سوف نتمم المثلث، المربع والمستطيل. إذا لاحظوا لدينا ضلع واحد للمثلث. إذا بالنسبة للمثلث كم لديه من ضلع؟ لديه 3 أضلاع. إذا لدينا هذا الضلع الأول، إذا كم ينقصني ضلعين. إذا لاحظوا سوف أضع المسطرة هكذا ثم أرسم الضلع الثالث.
وبهذا أكون قد رسمت المثلث. إذا خاصية المثلث أو خصائصه: له 3 أضلاع، له 3 أضلاع، 3 زوايا و3 رؤوس. الآن مربع، بما أن المربع أضلاعه ال4 متقايسة أو نقول لها نفس الطول، إذا لاحظوا كم لدينا هنا: 1 2 3 4 5 تربيعات. إذا يجب هنا أن تكون 5 تربيعات: 1 2 3 4 5. إذا يجب أن نضيف تربيعتين. إذا من الجهة الأخرى نفس الشيء: 1 2 3 4 5، ثم أقوم بغلق المربع أو رسم الضلع الرابع بالنسبة للمربع. الآن المستطيل، لاحظوا قلنا لديه ضلعان كبيران وضلعان صغيران متقابلين بالنسبة لكل واحد منهما. إذا لاحظوا المستطيل: الضلع الكبير 1 2 3 4 5 6 7 تربيعات. لاحظوا 7 تربيعات. والضلع الصغير لدينا 1 2 3، إذا 3 تربيعات. وبهذا نكون قد أنشأنا المستطيل والمربع والمثلث. بالنسبة للشكل، التمرين رقم 6. إذا لاحظوا معنا أرسم الشكل انطلاقا من النقطة. إذا لاحظوا بالنسبة للتمرين رقم 5 قاموا بوضع الضلع، يعني رسموا بالنسبة للمثلث ضلع، بالنسبة للمربع ضلعان، وبالنسبة للمستطيل ضلعان، بينما هنا قاموا بوضع نقطة. إذا نحن سوف نرسم، لاحظوا كيف سأرسم الضلع. إذا لاحظوا المثلث سوف أرسم ضلع هنا، لاحظوا، ثم أخذ المسطرة هكذا أرسم الضلع الثاني، ثم أقوم برسم الضلع الثالث. إذا هذا مثلث. بالنسبة للمربع لدينا عدة اختيارات: إما أخذ 3 تربيعات من كل جهة بما أن المربع له 4 أضلاع متقايسة، أو أخذ 3 تربيعات أو 5 تربيعات. إذا أنا سوف أختار 5 تربيعات. إذا لاحظوا 1 2 3 4 5. الآن 1 2 3 4 5. إذا لاحظوا 5 تربيعات، ثم من الجهة الأخرى 5 تربيعات، وهنا 5 تربيعات. وبهذا نكون قد أنشأنا المربع. بالنسبة للمستطيل نأخذ ضلع كبير، بمعنى ضلعان كبيران وضلعان صغير. نأخذ ضلعان كبيران، نأخذ مثلا 1 2 3 4 5. إذا نأخذ بالنسبة للضلعان الكبيران 5، ثم بالنسبة للضلعان الصغيران 3 تربيعات. إذا لاحظوا 3 تربيعات. إذا لدينا ضلعان كبيران، لاحظوا ضلعان كبيران 5 تربيعات، وضلعان صغيران 3 تربيعات، وهكذا نكون قد أنهينا من رسم المثلث والمربع والمستطيل. إذا نواصل. بالنسبة للتمرين رقم 7: رسم آدم مثلثا ومربعا. أضع علامة في تحت كل شكل رسمه آدم. إذا سوف نبحث عن المربع والمثلث الذي رسمه آدم. إذا نبدأ من هنا. إذا لاحظوا قلنا بأن المربع رباعي، له 4 زوايا، وله قلنا رباعي 4 أضلاع، 4 زوايا، و4 رؤوس. إذا لاحظوا هل هذا مربع؟ لاحظوا هذا الخط فهو مائل. إذا المربع له 4 أضلاع مستقيمية، إذا هو رباعي ولكن ليس بمربع. لاحظوا هنا قلنا بأن المثلث يتكون من 3 أضلاع، 3 رؤوس، و3 زوايا. إذا هذا هو مثلث. إذا نضع علامة.
بالنسبة لهذا الشكل لاحظوا هنا خط مستقيم ولكن هنا ليس بخط مستقيم فهو مقعر. إذا هنا نقول بأن هذا الشكل لديه فقط ضلعين، إذا ليس بمثلث لأن المثلث لديه 3 أضلاع. بالنسبة للشكل الموالي لاحظوا نفس الشكل الذي رأيناه في الرسم الأول، حيث أنه رباعي له 4 زوايا، 4 أضلاع، 4 رؤوس، ولكن ليس بمربع. إذا الشكل الموالي والأخير فهو لاحظوا مربع. لماذا؟ لديه 4 أضلاع، 4 زوايا، لاحظوا، ثم 4 رؤوس بحيث أضلاعه على شكل خط مستقيم. إذا فهو مربع. مفهوم أحبائي؟ وبهذا نكون قد أنهينا الصفحة 18 ولنا لقاء بإذن الله بالنسبة للصفحة 19 التقويم والدعم. إذا أحبائي أتمنى أن تكونوا فهمتم جيدا درس الهندسة، الأشكال الهندسية. ولا تنسوا أحبائي دعمكم وتشجيعكم لهذه القناة، وذلك بالضغط على الجرس والاشتراك. لماذا الضغط على الجرس؟ ليصلكم كل جديد. إلى اللقاء أحبائي.